هلا ومرحبا علومكم، وش مسوين؟ عساكم طيبين؟ كيف الحال؟ اليوم عاد جاينا اخونا علي الخضير من القصيم. يا هلا والله مرحبا، منورنا والله يا علي. هلا ومرحبا. عاد هو لا في الطيور، بس ما هو بالطيور الصقور، لا اللي هي الببغات ذي الملونه سبحان الله، اللي تجيك الوانها سبحان الله. فهو ثالث شخص في العالم يقول لك منطار مع الببغاء بالباراشوت. هذا شخصين برازيلي والماني اتوقع، وهو الثالث. بنزل لكم شويات صور سبحان الله، نازل من زي الباراشوت وهذا يطير معه الببغاء سبحان الله، اللي هي تجيك المقاسات الكبيره اللي الوان سبحان الله، تناظر فيه تستعجب والله سبحان الله. جاينا هنا ويا هلا ومرحبا، ويبي يطير هالطيور بين النفود. عاد سبحان الله منظر جميل، ومع الغروب بعد والنفود شيء سبحان الله سبحان الله. الحين نصور لكم شويات لو وصلنا تشوفون. نفك الحين الخيول، يبون يتفرجون الشباب ومعهم كاميرا احترافية ما شاء الله. هاولي بيجوا من هنا، انتبهوا قص اي ما شاء الله عليهم، كفو والله لفوا يمين ما شاء الله عليهم. اليوم بدون شيلة وبدون شيء، ناس قالوا نبيك تصور بدون شيلة. هو جتنا الرابع، وينها ما شاء الله. اوه الخامسة جتنا، جونا الشلة، مع اني حاطهم هناك انا ما شاء الله سبحان الله. شوف والله مطلع الثلاث، لكن سمعت خواتم قال ترى بنجي هذيك هوا. شوف هذه حاطه مع البل سبحان الله. والله انا ما انطر يا حليل، اصغر واحدة هوا شوف انت مع البل وش جابك هنا اليوم ما شاء الله. الشباب لا جونا وذا يقول يا ابو فيصل نبي نشوف الخيول في النفود هذه، لا فكيتوه سبحان الله عز الله. منظر والله العظيم اني دائما كل اسبوع ذا افك مره مرتين، بالذات لا جاء المطر ذا والرمله صارت قويه شوي، ما ازهق من هالمنظر سبحان الله. حتى لو افك كل يوم ما تزهق سبحان الله. منظر يا اخي عجيب، شيء والله سبحان الله. فان شاء الله ما مقصرين، كل فتره نصور لكم ان شاء الله المنظر الجميل الطيب. والحين بنشوف الديور الربع اخوان علي الخضير من القصيم والربع رحنا فيه ونشيل نظاره. يقول ابو حمد بعد المغربيه لابس نظارات بعد صح الله يا الغروب. الحين بنجي حول البل، هو يقول يبي يشوف حول البل يصور. يا هلا ومرحبا، نورتنا يا علي. علي خضير منورنا اليوم، جاي من القصيم ما شاء الله تبارك الله. الله يبقيك، يلا حيهم. هذا سبحان الله تحطونه في سبحان الله. شوف اللون سبحان الله. هذا الثاني شوف لونه سبحان الله. ما شاء الله تبارك الله يا علي. هذا يا طويل العمر هذا الافريقي مكاو امريكي. هذا امريكي معليه صح، انا اتلخبط بين. هذا امريكي ما شاء الله تبارك الله. اثنينهم امريكا، هذول امريكان ها؟ كلهم فصيله واحده، ببغاء المكاو. هذا نوع بلو انجول وهذا سكارلت ما شاء الله. هذا كله يعني هذا الازرق مع الذهبي يعتبر. الله وهذا اسمه سكارلت. ايه سكار. ما شاء الله تبارك الله. هذا اللي طرنا احنا وياه بالبر. انا علمتهم اليوم انك طرت في البر. الله لا انك طرت بالباراشوت وهو معك، وانت الرجل الثالث
الرجل الثالث بالعالم والاول على مستوى الوطن. كفو والله، كفو والله. اي والله هذه ما شاء الله تبارك الله. الحين بتطيرها؟ اوه ما شاء الله تبارك الله. شوف شوف حلال، شوف البل، ما شاء الله تبارك الله. شوف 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 سبحان الله، شوف الوانهم مع النفود بعد، سبحان الله. شوف شوف البل، شوف البل. يا سبحان. طيب يجونك على صوتهم ولا؟ سبحان الله ما شاء الله تبارك الله. وقع النسان يا ابو طه. ما شاء الله تبارك الله. ولو اجي بيدي يقول شيء ولا يعرف كيف؟ لازم نراعيه. هذا الفصيلة هذه تعتبر فصيلة حذر. حذر هذا بالذات. واللي معك ممكن يجي هذا. سبحان الله، يعني يعرف راعيه. ايه سبحان الله. هذا وصل هنا علشان ما مداوي يوقف. ايه بس ما شاء الله. يلا. يقول لك ما يجي لاي احد الا الراعي، سبحان الله. شوف راح خذ لفه. ما شاء الله تبارك الله. ها بدلوا اليوم. يا ولد تعال بلبل تعال. بدلوا اليوم. يا ولد تعال بلبل تعال. توني بمسك الطير اروح، ما شاء الله تبارك الله، ما غير يلحقون الرجال على نفسه. شوف يعرفون، سبحان الله. يلا حيهم. لف على راسي قلت ابوك يا صبي. شوف ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك. شوف هذا اتوقع عشان يوقفون عندهم ستاند يعني ذا. سبحان الله هذا هو. والحين يمديني اطيره. ايه نفكها سوا. ها كيف؟ يلا وش اقول افكه 1 2 3. يلا واحد. بسم الله. يلا رز. يلا 1 2 3. سبحان الله. شوف عرض. يلا يا سبحان الله، يا لونه مع النفوذ. شوف ايه وقف وخر عني يسار. ما شاء الله. سام سبحان الله. هذا على مزاجه ما يبي هذه. نقوا كيف ياخذ الفستر. وتقول لو انك رحت 3 متر الحقوك. سبحان الله. لو اعطيتهم ظهري بس تقدمت شوي ما يجلسون، ما يرتاحون، يطيرون على طول. ما شاء الله. طيب خلينا نشوف. لازم عاد يخلص اللي بيده. ايه سبحان الله. هذا طول ما يخلونه. حي محمد السعيد، يا هلا ومرحبا، نورتنا. عاد انت مبدع مشهور بتصويرك ما شاء الله في القصيم، ما شاء الله تبارك الله. يا هلا ومرحبا، الله نورتونا. شفنا هالطيور الجميله سبحان الله. بس يختلف اللون، هذا ابيض وهذا ايوه الوجه. ايه المنقار. ايه كل طير له رسمه على الوجه. سبحان الله. في شيء منهم يجي احمر فوق. سبحان الله. نفس الطيور اللي لها مدامع، اللي لها صافي ظهر صافي زي كذا. سبحان الله. شوف الوانها يا ربع. سبحان الله. انا مركز معك يشوف الجوال. حذر جدا هذا. ولا ينقي، ما يبي شيء. سبحان الله. شوف خلق الله كيف. سبحان الله. الواحد شوف كيف سبحان الله يتأمل في خلق الله، يشوف كيف الألوان وش اللي سواه. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. يعني عارف ان هذا محلها. سبحان الله. اي طبعا هذا تفصيل جديد، ولا اول معي قفص ثاني. ما يتضايق لا ركب ولا ينكتم. لا ما هو عارف اصلا انه بيروح يطير. ايه واذا ركبناه بعد الطيران عارف انه بيرجع البيت، يعني خلاص عارف انه ما راح يطول بالمكان هذا. اها. شوف سبحان الله. شوف ما شاء الله. وجاي من الرياض حطيتوه بنفس القفص ذا. ما شاء الله. القفص فيه تهوية ان شاء الله ما عليه. ايه شوف ولا يتضايق ولا شيء. لا ايه مفتوح منه بعد. ايه هنا من هنا علشان يشوف. مفتوح من هنا. علومك. يا هلا
شو مسوين المراعي والله بالله كيف بالله الببغات هذه؟ يا اخي والله ما شاء الله يعني منظر انا اليوم شفته يعني غريب مره. حيرك تقول ها؟ حيرك ذات. والله يحيرني ذات. يقول ابو النجم. انا قلت له سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الواحد يشوف والله اشياء، شوف الواحد يتامل بخلق الله سبحان الله. شفت الوانها كيف شابكه على بعض وكيف سبحان الله، ولا طارت شيء طبعا بالتصوير غير وعلى الفيديو غير. والرجال هذا اللي هو اخونا علي هو ثالث شخص في العالم واول شخص في الشرق الاوسط نط معه من طياره. يقول والله يا فيصل 40 يوم احنا ندربه، لان تعرف يقول لك مثل الطير يخاف حذر ما يجي، لازم يشوف ولازم يقرب من الشيء ولازم امور واجد. لين سواها نقز من الجبل اللي اللي في بدر، عرفتوا بدر اللي حول الشمال ايه، ولكن والحمد لله سواها باراشوت، وبيسويها ثاني مره بعد اسبوعين، وصحيفه المدينه نزلوا له وذا. والحين بنشوف ان شاء الله بعد اسبوعين بنشوف المقاطع الفيديو. يعني شيء ما شاء الله تبارك الله، ومبدعين الشباب السعوديين والله اللي يسوون الاشياء هذه سبحان الله، ويطبعونها الطيور ولا الامور الثانيه ولا في اي شيء، وياخذ بعد الشيء الاول على الشرق الاوسط، الثالث على العالم. الله يبيض وجهه والله. تقول يا ابراهيم؟ قلت لك برضه ما شاء الله انك انت عارف والله انا كيفت منها شديد. على النجم نجم يقصد الوعد ذيك الزير برضه الحين طبع يعني الزير ها؟ الحين تطبع يجي لحاله عندك. هذا العزيب الاسود برضه. اي والله تذكر انت اول يوم كان يعض. اي والله نحن بيجينا يجيك انت بس ما شاء الله. سبحان الله. لا نبيك تضبطنا الحين حليب خلفات يا ابراهيم. اي والله الله يبارك فيك. حليب خلفات نبي له الزير ونبي للشباب بعد انبغوا والحين يبشرون بس. كفو كفو. اشوف ما شاء الله. شفت ترى بالباراشوت من طيش يلا شوف. هذا وين في بدر ها؟ محافظة بدر ايه. شوفهم ترى في الهواء هم الحين طايرين. يا شوف يمينك سبحان الله. سبحان الله تراهم طايرين يا طبعا. طبعا هذا اللي بدون صوت بدون محرك علشان ما يخاف الطير سبحان الله. انه حذف سبحان الله. ها بتعشونهم يا شباب ولا؟ لا والله خلوا بعيد حبوا يزيد. انت يا ابراهيم اي والله يستاهل بالرجال. ها ايش رايك في نجمه يا محمد ما شاء الله؟ الله يجزاك خير يا محمد. احط لكم حساب اخونا علي يصورنا اليوم، اللي بيشوف الاسبوع الجاي ان شاء الله بيكون وين بتكون ان شاء الله بعد اسبوع او اسبوعين باذن الله. بعد اسبوعين نبي نطير حنا والطير بالباراشوت. في الباراشوت ان شاء الله بيطيرون. الطير اللي شفتوها اليوم بيطير جنبنا بالباراشوت باذن الله. فاضيفوه ورفع الشاشه على فوق وروحوا له يستاهل الخير. حنا والطير بالباراشوت. في الباراشوت ان شاء الله بيطيرون. الطير اللي شفتوها اليوم بيطير جنبنا بالباراشوت باذن الله. فاضيفوه ورفع الشاشه على فوق وروحوا له يستاهل الخير. متعلق بالهواء. ايه متعلق بالهواء. هاي بن قتيبة ليه؟ والله لو ساعة تبي ساعتين 3 ساعات. يروح اكبر جبل بالسعوديه. والله لو انك عباس بن فرناس. عباس بن فرناس حول جبل. انا وانت مهندس. انا وانت مهندس. اشياء بسيطة. معي فوبيا من ورد. والله معلومه كيف قتيبة هو ما شاء الله عليه. في كيس صح وتعبي هواء. بس لا سمح الله انقطع شيء وش تسوي الواحد؟ تنزله نزول. والله هذه تخوف. يجيك غراب ويضربه. ها غراب. اقول لك معه ببغاء اثنين منقاره هذا كبره، لو انه الشق بسيط سبحان. بس لا ان شاء الله يحماهم ان شاء الله. واحد يقول البحر ما الله كتب لي فيه عيشه، جعل رزقي فوق مميت الحبايب، وانت تبغيني اروح خلي رزقي عند البل لكن جرب. لا ان شاء الله بنشوف. اسمع ما مجربين بنشوف مقاطعك ان شاء الله باذن الله. وبالتوفيق ان شاء الله. يعني اسبوعين ان شاء الله بنصور لكم تصوير باذن الله نستنى والله.
باذن الله، وتصوير اهم شيء كحيلان بعد الحمد. يا هلا ومرحبا. الله يجزاكم خير. جايب لي بن قطيمه يقول لازم. اي والله هاي بن قطيمه. عاد انت كنت بامريكا يا محمد. ما يا شيخ بيدك ما يقول شيء ما يقول شيء. كفو والله. السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله. كفو والله. يقول الحر لا من جاك والفرس داره، هذا ما ان شاء الله ام طيوري. اوه شعل الحين. صور عاد حطنا لا يمزح، هو يقصد الحرار وهو يقصد كلها مخلوقات الله. ولا كل واحد له هو. صحيح كلها مخلوقات الله. يقول الحر لا من جاك والفرس داره، ما هي خساره فيك ترد نانير، يعجبك في وقتها المخالة طياره ولك وجهي تقهر جميع الصقاقير. واترك شواهير النقاش. الله انا من محبين الحراره، انا اشهد اسلم. واترك شواهير النقصها جساره، وتالي الشهر يحتاج للموس تجبير. هذه علومي يا صبي المرة يا خالي الصقات. الله صح لسانك من قطيع. عندنا عبد المجيد. ايش تقول يعني تخاف ايش؟ راعي ذياب ويخاف منه. راعي ذيابنا. ما شاء الله. لا ما يقول شيء. كفو يا مجيد ما شاء الله تبارك الله. يا ربي يبارك لك يا رب. امين. الله يا ربي يبارك. لا يبي لك واحد عاد. بالله شوف يا ربي سبحان الله. شوفوا عند خشمه وعند عرمونه سبحان. شوف اللونين كيف جاي سبحان الله. اتوقع هجنوها سبحان الله. حدود كم؟ 50. اللون هذا طال عمرك يعتبر مميز ونادر انه يكون موجود في الحلال. صح. ما لقيته على ممشانا في الحلال وجيتنا احنا الحلال. سبحان الله. شوف اللون هنا، اللون هنا واللون مرتب، يعني ما هو مرتب، ما في تفاوت. سبحان الله. نشوف لك زبون وتعطينا سعي. ما عليك. انت عندك تقول وصل 50. اي وصل 50. طيب يا طويل العمر، وش رايك في حركه السوق الايام هذه بعد تملأ العين وتخطف البصر. والوضح منافسات جديدة في فئة الفحل وإنتاجه. من زمان عن الموستك. قاعد من الشريط ذا، الشريط ما يشتغل. هاي القدم لازم تحترف. طبعا الجيل الجديد ما في امل يعرف الحركات هذه. هذا يضبط. ابو شامي يزين سواقة الامريكي والقديم بالذات. فاتح الفتحة. مبارك. مرحبا. الو سبورت. ها انا اشتري سبورت من زمان. عندنا 86 والله.
اوريكم تصوير الجوال الجديد، هو الايفون الجديد. والله كفو، تشوفون كيف، ولا لعبت في الصورة ولا شيء، هي سبحان الله من نفسه كذا.